بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا شباب في فيديو جديد. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن أقسام المطبخ وعن التدرج الوظيفي أو البوزيشن جوه المطبخ. اتفقنا قبل كده إن اللي عمل التدرج الوظيفي واللي قسم أقسام المطبخ كان اسكوفي. المطبخ على ايام اسكوفيه كان زي المطبخ اللي موجود حاليا، عباره عن سخن، جزاره، جارد منجيه، حلواني، وخباز. بس كان السخن عنده مقسمه لاقسام كتير جوه بعض او محطات. كل ستيشن من دول ليه شغله معين، اللي احنا زي ما قلنا قبل كده، اتفقنا قبل كده، اللي هو نظام البريجاد، ان هو كل واحد فريق العمل ليه طبيعه شغل معين ومهام معينه بيقدمها حسب المعدات وحسب الاصناف اللي موجود عليه شغال عليها. عندنا اول قسم، قسم الصوصات او السوسير. ده كان اهم قسم موجود في المطبخ. ده كان بيقدم الاصناف المشوحه واصناف السوتيه مع معظم انواع الصوصات اللي كانت بتقدم مع الاطباق التانية. وعندنا قسم تاني، قسم الاسماك او البواسونير. البواسونير ده كان متخصص في شغل الاسماك كله والسي فود عامه. تمام. وكان ساعات بيضموا قسم الاسماك مع قسم الصوصات. عندنا اقسام تانية كتير زي قسم المقليات، قسم التحمير، قسم الشوي، ودول برضو كانوا ساعات بيتضموا مع بعض وبيتحطوا في قسم واحد اسمه روتسير. وعندنا برضو قسم الخضروات، اللوجومير، والقسم الحساء بوتاجير. ده برضو ساعات كانوا بيتضموا على قسم واحد بيسمى انتوماتير. كان في قسم الجزار اللي كان مهامه تجهيز اللحوم والدواجن اللي عشان تتوزع على الاقسام التانية، وكان ساعات بيضموا ليه تجهيز الاسماك والسيفود عموما للجزار. والجزار كان في مطبخ اسكوفيه كان في بعض الاحيان كان بيبقى تحت اشراف قسم الجارد مانجيه. قسم الجارد مانجيه في ناس كتيره قوي بتقلل منه وفاهمه الموضوع غلط، بيسيئوا فهمه يعني. بالنسبه لهم الموضوع قسم الجارد مانجيه ده قسم سلطات. قسم الجارد مانجيه يا جماعه معروف باسم المطبخ البارد، مطبخ متكامل. بيعمل السلطات سواء نيه او مطهيه، بيعمل الصوصات بتاعت السلطات، بيقدم لحوم البارده، مصنعات اللحوم البارده كلها. تمام. من تراين، اللي هو التارين، ومن الباتيه، وجميع انواع اللحوم البارده المصنعه دي كان بيطلق عليها اسم شاركوتري. وكان بيطلع منه شغل الارتيست، اللي هو النحت والديكوريشن بتاع المطبخ، مطبخ كامل يعني قسم الجارد مانجي. بعد كده يجي قسم الحلواني والخباز، وده كان شغله ان شغل الحلويات، شغل الفطاير، شغل الايس كريم، المعجنات، العيش. دي الاقسام اللي حطها اسكوفيه، ودي المحطات اللي عملها اسكوفيه. اليومين دول الموضوع مختلف شويه نظرا للمعدات الحديثه اللي موجوده حاليا وما كانتش على ايام اسكوفيه، والخامات الجاهزه اللي بتظهر كل يوم. عندنا السخن ضامن الاقسام او المحطات اللي احنا اتكلمنا عليها فوق. عندنا جارد مانجيه قسم مستقل بذاته. عندنا الجزار المفروض ان هو 3 اقسام في بعض، او 3 غرف في بعض، او 3 اماكن للتجهيز في بعض. مكان للتجهيز للحوم، ومكان للتجهيز للدواجن، ومكان تجهيز للاسماك والسيفود. وكل مكان من دول ليه معداته وليه شغله لوحده عشان خاطر يطبق المعايير بتاعه الصحه العامه والسلامه الغذائيه. ودي هنبقى نتكلم عليها في فيديو لوحده، لان ده موضوع كبير ولازم نتكلم فيه. بعد ما اتكلمنا عن الاقسام اللي موجوده في المطبخ، نتكلم عن التدرج الوظيفي او البوزيشن الموجود في المطبخ. هنتكلم عليه من اعلى الهرم او من فوق لتحت. اول شيف عندنا هو الشيف العمومي او الشيف التنفيذي او الاكزيكتيف شيف. الاكزيكتيف شيف هو المسؤول عن جميع العمليات اللي بتتم جوه المطبخ، سواء من توظيف او تدريب العماله والاشراف عليهم. هو اللي بيحط المنيو، وهو اللي بيحدد تكلفته، وهو اللي بيحدد جوده وكميه الخامات اللي محتاجها المطبخ وبيشرف على شرائها، وهو اللي بيحدد برضو احتياجاته من المعدات وبيشرف على شرائها. الشيف بيتأكد ان من تطبيق معايير الصحة العامة والسلامة الغذائية داخل المطبخ. وهو اللي بيتعامل مع المديرين عامة، وخصوصا مدير الأغذية والمشروبات او الاف ام بي مانجر، اللي احنا بنختصره بالاف ام بي. وهو برضو اللي بيشرف على التدريب
طقم الخدمه او طقم السيرفيس المطعم اللي موجود في المكان عشان على المنيو، عشان خاطر لو في اي استفسار من اي جست على اي صنف يقدر السيرفيس يقدر يرد عليه. يعني باختصار هو بيهتم بالنواحي الاداريه ومتابعه المطبخ ومتابعه المطابخ الخارجيه او الاوتلت، ودي بتبقى في الاماكن الكبيره بيبقى لها شيف عمومي مخصص بس بصلاحيات محدده بس على المطبخ بتاعه، بيبقى تحت اشراف الشيف العمومي او الاكزيكتيف شيف، وده بيبقى اسمه شيف دي كوزين. نيجي بقى لتاني واحد في التسلسل الهرمي او الرجل التاني في المطبخ وهو السوس شيف. السوس شيف بيحل محل الاكزيكتيف شيف في جميع مهامه في اثناء غيابه. اما في حاله وجود الاكزيكتيف شيف فالسو شيف بيساعد الشيف العمومي ان هو مثلا يحط معاه المنيو، بيتاكد ان الشيفات اللي موجوده طبقت تعليمات واوامر الاكزيكتيف شيف، وبيتاكد من تطبيق الوصفه او الريسبي بتاع الاطباق اللي حاططها الاكزيكتيف شيف وبيتابعها قبل ما بتخرج للجست. وطبعا بما انه هو اللي موجود على الارض فده بيديله صلاحيه ان هو اللي يحط الجدول بتاع الورادي او الشفتات بتاع المطبخ. بعد كده يجي رئيس القسم او الشيف دي بارتيه، وده بيبقى لكل قسم في المطبخ بيبقى له رئيس قسم او شيف دي بارتيه خاص بيه، وده عشان يسهل الشغل وخصوصا في الاماكن الكبيره. وده مهامه متابعة قسمه في كل حاجة مطلوبة منه، سواء إعداد الأصناف المطلوبة أو متابعة جودة الخامات اللي شغال بيها، متابعة كفاءة المعدات اللي عنده، وده كمان بيحدد احتياجات القسم بتاعه، سواء عمالة سواء أدوات معدات أو خامات، وهو اللي بيتأكد من تطبيق برضو معايير الصحة العامة والسلامة الغذائية. يجي تحت منه مساعد رئيس القسم او الديمي شيف دي بارتيه. الديمي شيف ده بيحل محل الشيف دي بارتيه في كل مهامه طبعا اثناء غيابه، وفي حاله وجوده بيبقى هو اللي مسؤول عن معظم تجهيز واعداد الشغل اللي مطلوب من القسم بتاعه. الكام بوزيشن اللي احنا قلناهم دول بيسموا السينيور شيف. نيجي بقى للجونيور شيف. الجونيور شيف دول عباره عن كومي شيف. كومي شيف بيبقى فيرست كومي، سكند كومي، سيرد كومي. الثلاثه دول بيساعدوا الشيف دي بارتيه والديمي شيف في القسم بتاعهم، كل واحد حسب قسمه، بيساعدهم في تجهيز الشغل المطلوب منهم، جميع الشغل اللي مطلوب في جوه القسم، ودول دورهم كبير جدا طبعا. ويجي بعد كده التريني او المتدرب ده بيبقى شغله شاق شويه لانه لسه بيتعلم الاساسيات اللي موجوده في المطبخ لحد ما يتدرج ويبقى سيرد كومي. بالنسبه للقسم الحلواني البوزيشن ما بيختلفش كتير، بس الشيف الكبير بتاعهم او بمثابه الشيف العمومي بتاع الحلواني بيبقى اسمه باستري شيف، وده بيتبع الاشراف الشيف العمومي على طول، الاكزيكتيف شيف على طول، مش شرط ان هو يبقى تحت رئاسه السو شيف، بس بيبقى التدرج بتاعه الوظيفي زي ما احنا قلنا زي بقيه الاقسام عادي. يبقى دلوقتي التدرج الوظيفي من اعلى الهرم اكزيكتيف شيف، سو شيف، بعد كده شيف دي بارتيه، ديمي شيف دي بارتيه، فيرست كومي، سكند كومي، سيرد كومي، وبعد كده ترينيه. طبعا في الاماكن الصغيره مش شرط يبقى فيه شيف عمومي او اكزيكتيف شيف، ممكن يبدا الترتيب على طول بالسو شيف، وده بيبقى اعلى حاجه وهو اللي بيقوم بمهام الشيف العمومي في المطبخ. اما في الاوبريشن الكبير او في الاماكن الكبيره بيبقى فيها بوزيشنات زياده او فيها وظائف زياده. يعني مثلا تحت الاكزيكتيف شيف بيبقى فيه اكزيكتيف سو شيف، وبيبقى في سو شيف تحت منه على طول، بس لكل قسم او لقسمين ثلاثه مع بعض بيبقى لهم سو شيف، يعني بس غالبا بيبقى لكل قسم سو شيف معين، وبعد كده بينزل الترتيب بتاع البوزيشنات عادي. وطبعا زي ما قلنا الشيف دي كوزين بتاع المطابخ الخارجيه او المطاعم الخارجيه. لحد هنا موضوعنا النهارده خلص، اتمنى اكون افدتكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات تانية كتير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.